ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله الله السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. الله نور السماوات والأرض الله السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة
الله نور